قال لك الطبيب لازم تنقصي في الوزن لانه درك حياتك راهي في خطر، السكر تاعك بدا يطلع والضغط ما بقاش ثابت والكوليسترول ما نهضروش عليه. هذا على بالك مليح باللي لازم تبدلي عاداتك اليوميه، بصح je sais que ما تقدريش les régimes stricts ولا le sport intensif. هنا يجي دور اقوى مسرع حرق الدهون، Carni Slim. شوفوا، Carni Slim هذا حل pratique et efficace يعاونك بفاعليه باش تخسري الوزن بمجهود وريجيم بسيط وبطريقة سريعة وصحية وامنه على الصحة نتاعك. Carni Slim راهو يسرع خسارة الوزن بنفس المجهود اللي راكي تعملي فيه، وهذا بفضل ثلاثة حوارق للدهون اللي فيه. عندنا la L-carnitine، عندنا la guarana، عندنا le myo-inositol. Carni Slim يخلي الجسم يحرق 3 مرات اكثر الدهون ويحولها لطاقة باش تنقصي في الوزن بال double وحتى بال triple وبنفس المجهود اللي كنت ديري فيه من قبل. مثلا اذا كنت انت تضعافي مع الريجيم والمجهود اللي ديري فيه كيلو في الشهر، مع Carni Slim راح تولي تنقصي ب2 كيلو حتى 6 كيلو في الشهر وبنفس الجهد وبنفس الريجيم اللي راكي تعملي فيه. Carni Slim يخفض لك الشهية بفضل le Fibersol 2 اللي نقص لك الجوع باش تقدري تلتزمي بالريجيم بكل سهوله. En plus de ça، Carni Slim غني ب les vitamines والمعادن الاساسية كيما الزنك و vitamine B وال vitamine C كذلك، اللي يعوض لك هذاك النقص الناتج عن الريجيم. En plus de ça، يعطيك l'énergie pour toute la journée. طريقه الاستعمال تاعو سهله، ça dépend اذا راكي حتعملي sport ولا لا. في اليوم اللي ما عندكش فيه sport تشربي sachet وحده في الصباح في كاس ماء à jeun، وفي النهار يكون عندك فيه sport تشربي وحده صباح وحده نص ساعة قبل la séance تاعك تاع sport. شوفوا، Carni Slim راهو متوفر في جميع الصيدليات على ربوع الوطن، واذا حبيتي تكومونديه en ligne كومونديه في le site تاع SI Pharma.dz، والتوصيل راه باطل حتى باب الدار.